هوريكم كمان ملايات اهي ثانية. ديت برضو اهي ملايات، ديت اطفال اهيت. هوريكم واحدة تانية. اهي ديت برضو عليها هي رسومات الميكي. معلش هي مكرمشة بس انا بكويهم يعني. دي برضو ديت مترين، مترين طول في 175 عرض. اوريكم التانية دي كمان. دي كمان اهيت، دي مقلمة اهي. في بقى حاجات تانية برضو انا هوريها لكم. طبعا يعني اتمنى منكم ان انتوا تساعدوني. ده مشروع جديد انا داخله عليه، ان انا هشتغل في المفروشات، ان انا هبيع ملايات عشان يعني تحسين للدخل وكده. لان انا فاتحه قناه بقالي كتير ومش الحقيقه مفيش مشاهدات عليها خالص، ولا في اي دعم ولا في اي حاجه، وانا ظروفي صعبه جدا. فانا لازم ان انا يعني اعمل حاجه بجانب مع ربنا، لما ربنا يفرجها بقى والقناه تكبر بيكم طبعا. ربنا يسهل الحال، يسهلها علينا وعليكم جميعا يا رب. هوريكم بقى الملايات التانية كمان اللي انا صورتها، واللي عايز اي حاجه يبعتلي في التعليقات ويشوف عايز اي لون والمقاسات اللي عايزها، وانا ايه هوفرها له ان شاء الله. ولا ربنا يكرمنا جميعا يا رب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دي هنا دي ملايات اهي. ديت ملايه سرير اطفال، الطول 240 في عرض 200. كلها هي رسومات اطفال اهي، ومعاها طقمين مع بعض، ملايتين مع بعض، ومعاهم وشين صغيرين ووشين كبار. دي طبعا عليها رسومات اطفال. عندنا دي كمان بتاعت اطفال اهي، عليها رسومات اطفال. بصوا بقى دي الالوانات، ديت الالوانات بتاعت الايه، بتاعت السراير الصغيره اهيت. ده احمر، ودي كمان اهي، ودي اللي عايز اي حاجه بقى يبعتلي. ودي احمر، وديت زي اللي انا وريتها لكم اهي. ديت بقى المسات الكبيره هنا، المسات الكبيره ديت 250 في 240. انا قلت لك الاول 25 صح؟ اهي. وعلى فكره في وشاش برضو بتتباع لوحديها لو حد محتاج. دي وشاش هي برضو لوحديها. ودي اللي محتاج اي حاجه بقى يبعت لي في التعليقات وانا اقول له على اسعار. لا الاسود ده قصه ثانيه، ده 25 لوحده ماشي، بس هعمله لك يرجع تاني.